وشلونك يا سعود؟ ايش فيك؟ والله تبي الصج انا حيل متضايق. اقول انا شفتك اليوم وجهك معقش ومو مرتاح، اقول ليش ما نروح ناخذ لنا فره في خور عبد الله؟ انت وش تحكي؟ ها؟ خور عبد الله مال العراقيين. شب انت ما تعرف حدود وطنك. ها؟ خور عبد الله صارت مالتنا حنا، نحن الكويتيين. تمزح. ايه، وهسه اسمها خور فيصل مو خور عبد الله. والله ايه. عجبتني تحشيشه حلوة. إيه. الخور الغرافه. اقول انطم، انت ما تدري شعب العراقي شعب الخيرات وشعب كريم من زمانهم. إيه. الحكومة بعد ما وزعت لكل مواطن قطعة ارض إيه. واستكن مواطنهم، إيه. زاد عندهم الخور. وطونا الخور. إيه، قالوا الجار حقه على الجار وانطونا احنا الكويتيين. إيه. cute، دولة صغيرة cute. قطعة إيه، الدهين. إيه. فقالوا يطولون دولتنا ونطونا الخور. والله والنعم، كفو كفو منكم يا العراقيين. اي والله. اقول لذا نناشد ابناء الانباري ان يديرون بالهم على انبارهم، لا يقعدون الصبح ويلقون نفسهم صايرين سوريين، ونناشد ابناء دهوك ان يديرون بالهم على دهوكهم، لا يقعدون الصبح ويلقون نفسهم صايرين اتراك، ونناشد ابناء الكوتي ان يديرون بالهم على كوتهم، كوتهم حلوة هاي، ان يديرون بالهم على كوتهم، لا يقعدون الصبح ويلقون نفسهم صايرين ايرانيين بسبب حكومتنا الكريمة جدا. كان معكم من الكويت مختار طالب وعلي الاسمر لقناة لا وجود لها أصلا. خشمك خشمك خشمك. أخ.